أنا اسمي مجدي عشم. أنا من مصر. في الواقع أنا أول مرة بحضر النوع ده من المجاورات، والموضوع دي كمان بصدفة غريبة إنه بدعوة على آخر وقت، وما كنتش كتير فاهم أبعاد الورشة المجاورة لأنه متعودين كتير على الورش، لكن فكرة المجاورات بالنسبة لي كانت يمكن جديدة كتير يعني. الميزة اللي لقيتها لهنا أولا الحالة الإنسانية اللي كانت بين الناس، وده بالنسبة لي كان عمق المجاورة، انه في مساحة كبيرة من الامان، وان الناس بتتكلم عن نفسها، عن حياتها الشخصية، عن قصصها الشخصية. كتير من المناقشات والورش اللي قبل كده بتتكلم على افكار، بتتكلم على نظريات، بس بفتكر الميزة الكبيرة اللي في المجاورة هنا انه الناس بتنطلق من خبرتها الشخصية، وبتشوف ازاي ده ممكن يغير طريقة حياتها، مش بس طريقة شغلها، مش بس طريقة تعاطيها مع بعض الأفكار، لكن طريقة حياتها بعد كده. بعتقد المجاورة كانت بالنسبة لي على المستوى الشخصي، أفتكر كأنها نوع من تقليب الأرض اللي كان نصها يعني مثمر، والنص التاني كان ابتدى يحصل ليه نوع من الجفاف. فبفتكر إنه المجاورة ساعدت على الأقل على مستواي الشخصي إنه أعيد النظر في أفكار، في إحساس أكثر كمان بالشغل اللي أنا بعمله في حياتي. الحالة الجميلة اللي كانت بين الناس هنا بفتكر دي كمان كانت عنصر تعلم مهم جدا، مش بس النقاشات، لكن احنا اتعلمنا من حالة بعض، اتعلمنا من حب بعض لكل المجموعة. دي كانت بالنسبة لي شيء مؤثر. بفتكر هطلع بيه، لسه هيفضل جوايا لفترة طويلة بعد ما بروح مصر يعني. لكن في رأيي الشخصي مهم بالنسبة لي انه ده يتكمل، حتى على مستوى دوائر دوامية. كل منطقة يمكن بتحاول تعمل دوت، انه تنشر الفلسفة دي، لانه انا بسميها فلسفة في التعلم، مش بس مجرد نظرية، لكن هي فلسفة في التعلم. وحتى الفلسفة مش لازم تتحول لطقس في الاخر، لكن ازاي كل واحد او كل مجموعة، وبفتكر احنا فكرنا بده شوية في مجموعة مصر، انه لما بنرجع بنعمل دوائر اخرى من التعلم بهذا الشكل اللي بنسميه حر، تعلم حر. اكيد بشكر كل المنظمين للورشة، بشكر تغميس، بشكر منير اللي كان ليه دور طبعا اكيد في تنشيط الورشة، لكن كمان بفتكر انه بشكر كل واحد باسمه كفرد، لانه كان ليه دور في صياغة الحالة الانسانية اللي اتعاشت في المجاورة.